هلي ناسين ابنكم؟ ما فقدتوه؟ ولو ما اريد اتعبكم وعاتب. الله الله. هلي ما شفت ابنكم زين وزين وتسألون على وضع شبيه غايب؟ مو خوش القطع والله مكروه. هلي عفتوني شاب وهسه شايب، واذا عن المثل صدقوني كذاب، من طول الغيبات جاب المصايب. الله. هلي وقوة على بنكم يخلص الليل، هلي وقوة على بنكم يخلص الليل، تجي ساعات تثقل حتى الهدوم. ما غشكم وقلكم عاش بخير، وصلت المرحلة ما شايف النوم، ولو هو العمر من صار رقمين لحد الآن ما مرتاح لي بيوم. مو خايف ابنكم كاتل الخوف، يقعد منهضم وينام مهضوم. لا صعب عليكم لا تسألون، المتعلم يطيح الواحد يقوم.